مرحبا فيكم، معاكم أمين التاجر. إن شاء الله هالحلقة قلنا نبي نجرب شيء ثاني، قلنا بناخذ أسئلة عن طريق الانستغرام، عن طريق اللينكدين، حتى عن طريق الفيسبوك. وقلت بختار أهم الأسئلة اللي أشوفها تأثر في المجتمع وتأثر حق الأوادم اللي عندهم بزنسز، وقلت بجاوبهم. وحق الأوادم اللي ما بقدر أجاوب عليهم إن شاء الله اليوم سامحوني، بس أوعدكم المرة الجاية إن شاء الله. أول سؤال، في شخص قاعد يسأل يقول: سمعت عن الشات بوتس، شنو سالفتهم ذلين الشات بوتس؟ هل فيهم فايدة وشلون يشتغلون؟ عادة الشات بوتس هم مجرد برنامج يستعمل الذكاء الاصطناعي بشكل معين، فإذا تكتب له مثلا أسئلة معينة يقوم يا يجاوبك عن طريق الداتابيس اللي هو قاعد يتواصل وياها، قاعدة البيانات. لكن طبعا في ذي البرنامج في بعض الشغلات المهمة اللي يعتمد بحد وايد عود عن طريق الذكاء الاصطناعي. فرضا انت لما تكتب حق بعض البرامج ابي احجز تذكرة بروح حق امريكا فرضا، البرنامج يقدر يعرف النية مالتك حتى لو تكتب هاي الجملة بطريقة مختلفة. ساعات تقدر تقول بسافر بروح امريكا، ساعات تقول ابي احجز تذكرة حق امريكا. ففي عدة طرق انت تقدر تكتبها لان انت بتوصل نيتك حق البرنامج. فالذكاء الاصطناعي شو يسوي داخل الشات بوت؟ يحاول انه هو يفهم المغزى اللي تبغيه ويحاول يجاوبك ويسوي لك الخدمة اللي تبغيها حسب اللي فهمه. فبرامج الشات بوت طبعا في نضج مالها مختلف حسب الشركة، حسب البرامج. احنا شخصيا في انفينيت وير عندنا برنامج وايد يستعملونه شركات معينه برا البحرين، بالخصوص في السعوديه يسمونه كافريه. والفكره من البرنامج انه داخل الشركات اذا بغوا انهم يحصلون معلومات مثلا عن حساب شخص، اذا بغوا ينفذون بعض الامور، ما في داعي ان يبطلون المواقع، يبطلون كل البرامج اللي عندهم على اساس يسوون اللي يبغونه. يقدرون بس يكتبون بالعربي وحتى بالانجليزي. والشيء اللي وايد حلو انه حتى لو تكسر انت مثلا بالانجليزي الجرامر مالك غلط، يظل يفهم الشات بوت ايش تبغي انت ويقدر يساعدك. فمثل ما قلنا الشات بوت فيها وايد فوائد وجدا ممتازه، وطبعا مثل ما قلنا النضج مالها يختلف من شركه لشركه وطريقه تصميمهم حق البرامج. في شخص سالني قال لي شلون اني انا اقدر اطلع مبالغ واطلع فلوس اذا كنت مبرمج؟ طبعا في طرق وايد. انا من رايي الشخصي بحكم ان انا اوريدي مبرمج من الاساس، وظيفة البرمجة من أحلى الوظائف اللي تقدر تطلع منها مبالغ كبيرة. يا أنا مثلا تقدر تسوي لك مواقع، تصمم مواقع حق شركات أو حق أفراد، وخصوصا التصميم اللي حق الشركات. ما أتكلم عن المواقع البسيطة مثل ووردبريس إذا مر عليكم، أتكلم عن بعض البرامج مثلا حجز مثلا فنادق، حجز حق الرحلات مثلا، حق المطارات، أو حق بعض الشركات في عندهم شغلات يسمونها ال ERP، في بعضهم CRM. في بعض هاي الشركات يحتاجون مثل ما نقول انتجريشن او تصميم خاص حق هاي البرامج اللي عندهم اياها. فعادة لنسوي شيء حق هاي الشركات المبالغ اللي طلعها وايد اكبر من اللي بيسوي شيء مثلا حق فرد من الافراد. غير ذي تقدر تدش مجالات وايد عوده، مو شرط انه تسوي حق شركات. تقدر تصمم مثلا العاب اذا انت حاب هاي المجال، تقدر تسوي شغلات لها علاقه بالذكاء الاصطناعي. خصوصا ان موضوع الذكاء الاصطناعي الحين لاعب لعبته، كل من قاعد يتكلم عن الذكاء الاصطناعي، وفي السوق ماله وايد عود. يندفع لهم وايد اللي داشين هاي المجال للعلم. البرودكتات والمنتجات اللي فيه جدا جميله، ففي مجال وايد عود ان الواحد شوي يبتكر في هاي المجال. فالبرمجه فيها وايد اشياء، يا أنا تشتغل حق روحك، يا تسوي لك المنتجات مالتك، او تسوي حق شركه شيء ثاني. اتوقع هاي نفسه حتى السؤال يحتاج حلقه كامله حقه. شلون اقدر احمي نفسي وانا اشتغل من البيت، خصوصا في الاوضاع اللي احنا فيها؟ طبعا يمكن احنا في اكثر من حلقه تكلمنا شلون الواحد يحمي روحه اونلاين، بس بشكل عام اذا بغيت اني انا اعطيكم يعني الخلاصه، دائما لما بتدش الانترنت بتتعامل مع الشركه مالتك اونلاين. فرضا بدش على الايميل مالك اونلاين، بدش على التطبيقات اللي عندك اياها حق الشركه اللي تشتغل فيها. حاول تستعمل الفي بي ان، الفيرتشوال برايفت نتورك. احيانا الشركات اللي وايد معروفه اوريدي بتعطيك الفي بي ان، ما بتسمح لك حتى تدش على اي شيء له علاقه بالشركه بدون الفي بي ان. افضل تطلب من الشركه يعطونك جهاز خاص فيك حق البزنس او الشركه. واجين هاي الشغله نفسها اللي يطبقونها الشركات العوده، ما يخلونك ان تستعمل جهازك اللي في البيت، ما يضمنون شنو عندك على الجهاز مالك. يمكن اوريدي عليك فيروسات وايد، اوريدي في شركات مثلا خلينا نقول افراد مسوين لك هاك، فعلى اساس انهم ما يجازفون يعطونك اجهزه خاصه حتى بالانترنت، انزين، على اساس ان انت تدخل على الانظمه اللي عندهم. بس مثل ما نقول بشكل عام الواحد يحافظ شويه على
يعني طريقة عمله اونلاين، ما يوزع باسورداته، ما يتصفح المواقع اللي ما لها خاص في البزنس وهو قاعد في الدوام. طبعا هاي الموضوع يمكن تطبيقه شوية صعب، بس هاي الواقع. افصل حياتك الشخصية عن الحياة مالتك على الشغل. لا تدش وتدفع بيالك بالاجهزه اللي عندك اياها على الشغل. ترى باي ذا واي بعض الشركات من كثر ما البنيه التحتيه مالتهم قويه، عادي يعرفون انت مثلا داش اي مواقع، باسورداتك نفسها يقدرون يعرفونها وانت قاعد تستعمل اجهزتهم الخاصه مالت الدوام. فانا ما انصح ان الواحد يمكس يخليها العالمين يدشون على بعض. السوالف اللي لها علاقه بالبزنس افصلها عن السوالف اللي لها علاقه بحياتك الخاصه. في شخص قاعد يسأل يقول شلون الذكاء الاصطناعي يقدر يخدمني مو بس في البزنسز العادية، شلون يقدر يخدمني في مثلا المصانع لو كان عندي مصنع. وايد اصلا يعني الذكاء الاصطناعي الحلو فيه انه يدخل في امور وايد بغض النظر عن نوعيتها. بالنسبة حق المصانع في عندنا شغلة وايد حلوة يسمونها preventive maintenance. اذا تعرفون واحد مثلا عنده مصنع او يشتغل في مصنع، احيانا تشتغل وتسوي البرودكتس المنتجات اللي عندك اللي على هيئه يعني على فيزيكال، مثل ما نقول على هيئه فيزيائيه. عاده شلون تتاكد اذا المنتج مالك ما في شيء غلط، اذا هو ما في خراب معين؟ نستعمل حتى الكمبيوتر فيجن، يعني الذكاء الاصطناعي اللي له علاقه بالكاميرا. نقدر نشوف الصوره، نحلل الصوره، نقدر نعرف اذا مثلا شيء خراب، شيء فيه مشكله، فيه عيب. هاي الامور الحين تستوي بالذكاء الاصطناعي. في السابق كان وايد الموضوع صعب. غير ذي حتى تقدر تتوقع فرضا ان مثل ما قلت على موضوع البريفنتيف مينتنس، ان فرضا وانت قاعد تستعمل الماكينه اللي قاعده تحرك السير، فرضا السير اللي على المنتجات، تقدر تتوقع متى هاي السير بينفجر فرضا او بيخترب. عاده في مجال المصانع تصليح المشاكل قبل لا تصير يمكن ارخص لك من تصليحها عقب ما تصير، فمن شي يسمونها بريفنتيف مينتنس. في وايد شغلات صراحه في موضوع المصانع، يعني هو مو بس بريفنتيف مينتنس، ترى حتى حق السبلاي تشين مانجمنت. يعني فرضا انت قاعد تتنبأ الطلب اللي قاعد يجيك على الشغلات اللي تبي تصنعها، احيانا تقدر تقول تدري اقدر اتوقع انه مثلا بيزيد الطلب في هاي الفتره، فخليني انا ازيد انتاجيتي حق شيء معين. ففي عندنا الذكاء الاصطناعي في مجال يعني مو بس في الفلور نفسه مال المصنع، حتى من ناحيه بزنس وسبلاي تشين مانجمنت. في شخص يسالني يقول لي شنو الار بي ايز؟ حق الاوادم اللي ما عندهم فكره، موضوع الار بي ايز اختصار حق روبوتك بروسيس اوتوميشن. والفكره من الروبوتك بروسيس اوتوميشن ان عندك برامج معينه تقدر عن طريقها تسوي اوتوميشن او تأتمت بعض الشغلات المعروفه والسهله. يعني معظم البنوك، معظم الشركات العوده اللي لها علاقه بالانشورنس وذلين، قالوا ان تدرون الحين احنا ما نحتاج نوظف اوادم في بعض البوزيشنز المعينه، نقدر نشيل الشخص سواء فنشن تخلص منه. فمثل ما تشوفون في شغلات زينه ومو زينه حق الذكاء الاصطناعي، نقدر نخلي برامج تسوي بالضبط الوظيفه اللي قاعد يسويها هذا الشخص. يعني اذا بنروح حق الوظائف المكتبيه، شنو اغلب الاوادم يسوون؟ تشوفونهم تشيكون ايميلاتهم، ياخذون بعض يعني التكست يسوون له كوبي بيست، يبطلون التيكتس في بعض الانظمه. فشغلاتهم ترى وايد سهل ان انت تأتمتها واقعا يعني. ففي عندنا برامج مثل يو اي باث، في عندنا برامج مختلفه اللي تمثل هاي الشغله اللي نسميها ار بي ايز. وعن طريق الدراج اند دروب تقدر انت تختار بعض الشغلات وتقدر شو تسوي، تقول مثلا اذا ياني هاي الناس او واحد كاتب في الايميل انه سوي ريستارت حق الروتر او غير الخط مالي، تقدر تبطل تيكت معينه تسوي دي الشغله. فاللي ابغى اوصله لكم الار بي ايز بشكل يعني عام، على اساس بس اني الخص لكم الموضوع، مجموعة برمجيات تساعدنا في أتمتة بعض الأمور بدون ما نتعب. وحين البنوك والشركات العودة بدأوا يتبنون دي الشغلة، لأن شافوا أن هالموضوع وايد أرخص لهم من أنهم يوظفون بعض العوادم. في عندنا سؤال شوية غير، واحد قاعد يقول شلون أبدي في برمجة الألعاب أو تصميم الألعاب بشكل عام، وهل في مستقبل حق الموضوع؟ والله هاي الموضوع وايد عزيز علي أنا، لأن أنا بديت كمبرمج ألعاب في تقريبا 2010 كذي، وفي 2012 بديت مجتمع تطوير مطورين الالعاب في البحرين، كان اسمه بي جي دي ذيك الحزه، بحرين جيم ديفلوبرز. واللي داش ذي المجال بيعرف ان المجال وايد واسع، في وايد شغلات. تقدر تكون مبرمج فرضا، تقدر مبرمج تسوي برمجه حق الذكاء الاصطناعي مثلا في الالعاب،
تقدر تكون ارتست مثلا رسام، او تقدر تكون موسيقي، تقدر تسجل موسيقى مثلا، او تقدر حتى ان انت تعزف حق بعض البارتات اللي موجوده داخل اللعبه. ففي وايد مجالات صراحه. بس من تجربتنا احنا الخاصه، البحرين والمجتمعات اللي احنا فيها الحين الموضوع قاعد يتغير، قاعد يصير افضل طبعا يوم عن يوم، في تقبل، في سبورت، في دعم حق الامور اللي لها علاقه بالبرمجه وتصميم الالعاب. لكن للاسف للحين ما في مقارنه في الاختلاف العود بين الغرب مثلا وهني. في الغرب مثلا عندهم مجتمعات لهم علاقه بتطوير الالعاب، في دعم خاص من البزنسز، في دعم خاص من الحكومه، اوريدي الكلتشر والثقافه متوفره. هني طبعا في الميدل ايست او خلينا نقول الشرق الاوسط لحد معين للحين ما وصلنا حق هالنوعيه من النضج للاسف. فاذا تقول حق شخص ان انا ببيعك لعبه، بتشوف معظم الاوادم يهاجمونك ان لعبتك لا تقارن بالالعاب اللي يسوونها الاستديوهات العوده، مع ان في الواقع الاستديوهات العوده تصرف مبالغ جدا كبيره. نتكلم مثلا احيانا بعض الاستديوهات يدفعون 100 مليون دولار بس على اساس انهم يسوون ماركتينج حق اللعبه. انت في البحرين لو بتاخذ لك فاندنج من دور لك واحد يعطيك مبلغ تصمم لعبه، كم بتستلم تتوقع؟ اترك لكم الجواب، بس اذا فهمتوا علي الموضوع شويه يبي له وقت ازيد في البحرين وفي الشرق الاوسط. في واحد يسالني يقول لي البلوك تشين هل بس وظيفه البيتكوين؟ لا، طبعا احنا تكلمنا في حلقه سابقه عن البيتكوين، والبيتكوين يعتبر اول تطبيق له علاقه بالفاينانس، له علاقه بالامور الماليه حق التكنولوجي اللي يسمونها البلوك تشين. بس البلوك تشين كتقنيه او كتكنولوجيا نقدر نستعملها في شغلات وايد غير. مثال على ذي الموضوع، في عندنا شغله يسمونها الايثيريوم. طبعا الايثيريوم منصه جدا محترمه وعوده تشغل شغله يسمونها السمارت كونتراكتس او العقود الذكيه. والفكره منها ان انت تقدر تسوي برامج تشتغل على البلوك تشين بطريقه ان ما في احد يتحكم في البرامج، ما حد يقدر يغير المضمون والمنطق اللي موجود داخل البرامج. فمثلا احدى التطبيقات اللي تناسب الايثيريوم، فرضا لو انت في الحكومه تبي تسوي لك سيستم يقول لك مثلا من اللي يملك هالارض، من اللي يملك هاي البنايه، وما تبي احد يلعب في هاي السيستم، تخاف انه مثلا اوادم عندهم قدره ان يغيرون السيستم، بيكون المكان المناسب حق هالنوعيه من التطبيقات انها تخليه على الايثيريوم. ليش؟ لان تقدر تضمن ان التكنولوجيا نفسها ما بتسمح حق اي احد يتلاعب في الداتا، البيانات اللي موجوده على السيستم، او حتى المنطقه، او مثل ما نقول اللوجيك، البرنامج نفسه انه واحد يغيره بدون ما تدري. ففي وايد اشياء حلوه حق البلوك تشين، ايثيريوم واحده منها. في بروجكت وايد يعجبني اسمه بلوك ستاك، يبي لكم تقرون عنه، بس له علاقه بحمايه البيانات مالتك. في سؤال وايد حلو، شلون تقدر تحمي نفسك اونلاين؟ شلون تقدر تعرف المواقع اللي تقدر تثق فيها اذا بدش اونلاين؟ هاي سؤال المليون دولار. سؤال جدا صعب، بس شوفوا بقول لكم الواقع. انت لما بدش على موقع معين في نوع من الثقه اللي لازم تقدمه حق الموقع، لان الموقع بيسيف بياناتك، بيسيف كل شيء انت قاعد تسويه هناك. مثلا شركات مثل امازون، شركات مثل اي بي، يعرفون انت تشتري، يعرفون متى دشيت انت على الموقع، شنو تطالع من الايتمز اللي عندك على الشاشه. ففي وايد بيانات قاعد تقدمها انت حق الموقع، مو بس الباسورد مالتك موجوده عندهم هذه التفاصيل. فانا من الشغلات اللي ابي اوضحها لكم انه ما في سيستم كامل، وهي اكيد تذكرونه من الفيديوهات اللي سويتها. بس اذا في شيء ابي اقول لكم اياه، ان حطوا بالكم وانتم تختارون المواقع، مو كل موقع يستاهل ان تدش عليه. من السوالف اللي صارت مؤخرا حق واحد من اهلي، انه كان يقول لي انه انباقت الكريدت كارد مالتي الفيزا. قلت له انزين انت شو مسوي؟ قال لي انا ما استعملتها، اخر مره استعملتها قبل 2 سنين. قلت له انزين تتذكر المواقع اللي دشيتها؟ قال ايه. يوم اعطاني المواقع تذكرت وشفت قدام عيني ان هالمواقع ما حد يدري عنها، لا مشغله ال HTTPS اللي هو القفل الاخضر على الموقع. فاذا حتى ذي القفل الاخضر مو مشغلين هالمواقع، شلون تتوقع انه بيهتمون ببياناتك، بيسوون افضل ما عندهم على اساس انهم يتاكدون ان بياناتك ما تنباق؟ فكل موقع تدشه لازم تتاكد اكثر ما تقدر ان هالموقع يعني يستاهل ان انا اعطي بياناتي. فايه هاي الاسئله اللي موجوده عندنا اليوم. سامحوني اذا ما قدرت اجاوب كل من يا جماعه، بس في وايد اسئله كانت، وان شاء الله عجبتكم الحلقه، وبشوفكم المره الجايه.